Le conseil du jour. Le conseil du jour متاعنا اليوم conseil en beauté avec des astuces وحاجات 100% طبيعية. اليوم نحكيو على الجوماج. علاش نعملوا جوماج؟ شنو هو أهمية الجوماج؟ سورتو باش نحكيو على الوجه واليدين en particulier. هالجوماج فقط ينجم يقوم به نساء ولا نساء ورجال، والفوائد نتاعو على البشرة نتاعنا. هذا كل بجاوبنا عليه مدام هند بن عبد الله، خبيرة في التجميل. مرحبا بك. اهلا وسهلا ليندا، نورتنا. يعيشك، منور بوجودك. يعيشك لله، مرحبا بك وميرسي لكل مرة تجي بحثنا تعطينا النصايح حكاية من نوع هذايا. وموضوع اليوم نحكيو فيه على الجوماج. الجوماج ان بارتيكولي للوجه واليدين. عندنا الجوماج تاع الحمام هذاك حاجة أخرى للبدن. الجوماج نتاع الوجه واليدين، قبل ما تعطينا وصفات طبيعية، شنو الأهمية نتاعو؟ شنو يعطي للبو؟ لازم على الاخر ليندا، معناها بديت اختار العباد اللي يسمعوا فينا يقول علاش الجوماج وهاني نحط في دي كريم مش باكوا، راهو سي اوبليغاتوار الجوماج. معناها لازم ندخلوه في الروتين نتاعنا. فوالا ما نقولوش روتين يومي، على خاطر الجوماج مش لازم نعملوه اجور ومش باهي نعملوه كل نهار، مي اكل مرتين في الجمعه فريمون لازمين على الاخر. يقول قايله علاش؟ اول حاجه باش نتخلصوا من الخلايا الميته المتراكمه فوق الوجه، يعطيك الصحه لي سيلول مورت. فوالا ليكسيد سي بون. البوسيير، لي زامبورتي، لي ميكروب، اي حاجه راهي البشره نتاعنا مسكينه تعاني. هذاك بون كي نقولوا مكياج دي مكياج احنا ننظفوا بالطبيعه، نقولوا ديما مريتين في النهار الصباح وفي الليل، هذاك سي اوبليغاتوار. مي راهو حتى الجوماج سي اوبليغاتوار، على خاطر كيف نعملوا كتقشيل البشره تولي البشره تقبل اكثر. كان باش نحطوا اون ماسك ولا باش نحطوا حاجه يولي الاكسجين يمشي اكثر في البشره، ونعرفوا اللي الدم سامحني يمشي اكثر للبشره، والدم محمل بالاكسجين يعني المسام تنضاف والبور يتحلوا. يعطيك الصحه. دونك احنا كيف نعملوا الجوماج نتاعنا هكاكا باش نتخلصوا من الخلايا الميته، اللي باش نتخلصوا من ليكسيد سيبون، باش نخلصوا من الحاجات اللي من شأنهم يسكروا لي بور، فهكاكا يتسببونا في البروبليم اكني، كيما باغ اكزومبل لي بور ديلاتي، كيما لي بوتون، كيما لي بوان نوار، كيما الرؤوس البيضاء. كيف ما يوصلش الاكسجين اللي هو محمل بالدم ومحمل بالفيتامين البشره باش يساعد هذا باش يخرجونا لي غيد قبل وقتهم، باش تكون عندنا بشره ديجا فما ساعات تغزل العبد تلقى البو نتاعو تاغن، تلقاها المراه ما شاء الله يعطيك الصحه البشره نتاعها ماهيش خايبه، ما عندهاش ديتاش، ما عندهاش حتى شيء، ما تفهمش كي تغزلها تحس وجهها تاغن، تحس وجهها ماهوش مشرق، ما عندهاش الكلا، ما عندهاش. راهو الجوماج هكاك يعطينا الكلا، يعطينا لابون مين. ما نجموش احنا نحطوا دي كريم ونحطوا حاجات غاليين برشا والكل على بشره ديجا لي بور نتاعها مسكرين بالمسامات هذوما، سامحني بالخلايا الميته، باللي سيبوم، باللي زامبورتي، بالبوسيير، تو سكو تو فو. كي نقولوا جوماج نحكيو ان جينيرال وفي اغلبيه الاوقات على النساء، ولكن الرجال زاد فما رجال تلقاه عنده ظاهر معناتها من الجبهه حاجه اللي بالبشره مزيته، فما اللحيه والحجامه بور ديلاتي. المشكله كبيره عند الرجال، تغزلوا تلقى المسامات نتاعو محلوله، وتلقى حتى معناتها مشكل في الحجامه ساعات ايريتاسيون ولا اكل شعر المقلوبه ولا يعاون زاد الجوماج. بيان سور الجوماج به للمراه ولا للراجل، معناها للناس الكل كما قلنا، على خاطر مش حتى امور جماليه. معناها قلنا اللي احنا كي نعملوا امتي جوماج للبشره نتاعنا نساهموا باش يوصل الاكسجين بالكدا، باش تتدفق الدوره الدمويه كوم يلفو، توصل للوجه كوم يلفو، محمله بالاكسجين، محمله بالفيتامين. دونك الراجل ولا المراه شكون ما يحبش عنده بشره نظيفه خاليه من الشوائب. معناها مانيش نحكيو على حاجه اليوم كي نحكيو على وصفات طبيعيه، حاجات سامبل موجودين عندنا براتيكمون دايرين بينا ولا في الدار اللي نجموا نستعملوهم. شنو ما اخترت لنا اليوم؟ شنو الوصفات اللي نجموا نستعملوهم؟ ليندا مش الناس الكل عندها لي موان باش تاخذ الجوماج، وسيرتو الجوماج ديما احنا نعرفوا اللي الباز نتاع الجوماج حاجات معينه نعرفوها الناس الكل، والحاجات هذه متوفره عندنا في دارنا، موجوده في اي دار، في دار القليل وفي دار العبد اللي لابس عليه، وموجوده عند عازب وحده في داره، وموجوده عند الفام اللي هي في دارها الفام فاي، موجوده عند الناس الكل. دونك اللي خلينا ساعه نتفاهموا في برانسيب كي نقولوا جوماج مش اللي يسمعوا فينا باش يقولوا كل نهار نعملوا جوماج. راهو الجوماج مليره اوغرو ماكس مرتين، اوغرو ماكس مرتين في الجمعه. داكور بحاجات سويفون هنا تيب دو بو. معناها احنا نرجعوا كنت نتذكر المره اللي فاتت ليندا قلنا المفتاح
نتاع باش تكون عندنا بشره مزيانه ان نكونوا نعرفوا نوعيه البشره نتاعنا في اي حاجه، كسوا في الجوماج، كسوا في الهيدراتاسيون، كسوا في اللي تحب انت. معناها شوف انا باش نعرف نتعاطى مع البشره نتاعي لازمني نكون كسوا انا راجل ولا امراه نعرف نوعيه البشره نتاعي. بالنسبه للبوغراس مثلا، هات نبداو بالبوغراس. هما فما حاجات نجموا الحاجه البيه، فما حاجات نجموا نستعملوهم من انواع البشره الكل ما يقلقوش. باغ اكزومبل كي نقولوا السكر، السكر يظل موجود في كل كوجينه، في كل دار، في كل عند الناس الكل. السكر مثلا نجموا نستعملوه لاي نوع نتاع بشره. علاش؟ على خاطر الحاجه الباهيه في السكر انه يقشر لنا او ميم طون يحافظ لنا على ترتيب البشره نتاعنا. معناها العباد اللي عندهم لابوسيش اللي يسمعوا فينا تقول لك انا البشره نتاعي جافه وديجا الجوماج يقلقني شويه، دونك لهنا تقول لك نبعد شويه على الملح، على خاطر الملح زاده مقشر ممتاز، مقشر ومفتح ممتاز، سورتو العباد اللي عندهم شويه زروقيه في بقايا معينه راه الملح ممتاز. دونك السكر لهنا السكر يقشر مي ديليكاتمون، معناها يقشر الوجه ولا حتى اليدين، لهنا نحكيو حتى على اليدين زاده مي ديليكاتمون يستحفظ لنا على الرطوبه نتاع البشره. نحطوه السكر لهنا تولي احنا ونوعيه البشره واحنا متوفر عندنا ليندا. مثلا انا بيرسونيلمون عندي لابوسيش، دونك كيف نعمل السكر ديما نحط معاه نكيته زيت زيتونه. فما شكون يحط العسل ولا ما يجيش؟ ممتاز العسل، عنده ان افي انتي انفلاماتوار. العسل يعطينا برشا فيتامينات للبشره نتاعنا، سوبر اكليرسيسون العسل، سورتو العباد اللي عندهم شويه ديتاش ولا عندهم عرفت ليتاج داكني، الوليدات والبنيات اللي عندهم ليتاج داكني، راهو العسل بالحق سحر للبو. دونك مي مالوغوزمون فما شكون عندهم الرجي من العسل يا ليندا، فما شكون يعطيك صحه. ديما نرجعوا لك التيست اللي قلنا عليه اللي في الرقبه من اللوطه ولا في المرفق. دونك اذا كان نحبوا ندلوا البشره نتاعنا نجموا نحطوا الويل دو جيرم دو بلي، زيت جنين القمح اللي هو ممتاز يجنبنا ظهور لي غيد، سورتو النساء اللي يسمعوا فينا اللي عندهم شويه لابو ماتور. هذا كل مع السكر. نجموا نحطوا اي زيت عندنا، مثلا فما زيت الهندي، فما زيت اللوز، فما زيت الكوكو، يا حبذا زيت تقلب الهندي سحر بيان سور يا حبذا. معني ايش نقول احنا لهنا نحكيو سمينا في اللي عندي فماش نعرف نستعملهم ولا كي نقولوا زيت تقلب الهندي نقولوا سحر للبشره والله اونتي غيد، عرفت يحافظ على البشره من لي زولترا فيولي لي بروبليم اكني. زيت قلوب الهندي علاش غالي؟ هو خاطر عنده فوائد لا تحصى ولا تعد. بتيت لازم حصه وحده هذا نعملوا حصه على زيت الهندي، عنده فوائد برشا كبيره. بخلاف السكر ومعاه زيت من الزيوت والعسل، اي زيت فيجيتال ولا اسونسيال عندي موجود في الدار. كان عندي ديتاش وعندي لابوغراس نزيد نكيتا قارص بالوقت تشوفوا لي فيه قداش ديك تعمل بيان سور الجوماج نتاعنا او موفمون سيركولير. معناها وانا نعمل في الجوماج ندور هكا ديما من اللوطه الفوق. بيان سور احنا نقولوا اي حاجه نعملوها ديما ماذا بينا من اللوطه الفوق، ولا نعمل الجوماج نتاعي ديليكاتمون. دونك كيما قلنا شويه سكر وقارص، نزيدوهم شويه زيت زيتونه كان انا عندي لابو. هذا الاولاني. الوصفه الثانيه ثم الارجيل. وما ادراك ما الطفل. اما الارجيل يقول القائل انواع، يعطيك اي واحد فيهم افيكاس. هي الارجيل فيرت اللي هي معروفه اكثر في الجوماج. احنا من صغرنا ليندا تربينا نعرفوا كان الطفل الاخضر. انا بيرسونيلمون قبل ما كنتش نعرف، معني كي كبرت شويه وعرفت اللي طفل في الالوان هذوك من الكل جيت شويه هكا معناها سيربريز. الحقيقه في بالي طفل، انا نعرف قبل نشوف العباد الكبار يعملوا شعوراتهم وجوهم بالطفل. يا اخي طلع هو الطفل. لاغجيل فيرت المداوله اللي راها هي ممتازه لكل شيء، ما عندكش فكره نغسلوا بها حتى سنينا اصلا. لاغجيل فيرت هذيك تنظف كل شيء. دونك سورتو للعباد اللي عندهم لابو غراس، على خاطرها تعدل نسبة الزيت اللي في الوجه وتخلصنا بالبكتيري. دونك ممتازة، نجموا نعملوا بها الجوماج نتاعنا، راهي ممتازة سورتو توا. مع شنو نخلطوها؟ فوالا لارجيل فيرت قلنا العباد اللي عندهم لابو غراس مع شويه ما ورد، مع نكيت عسل وشويه قارص. كان عندي شوف حتى العباد اللي عندهم لابو غراس راهم ينجموا يستعملوا البيل دو بيبان دو ريزون اللي هو زيت قلوب العنب اللي عنده اني في انتي بكتيريان انتي انفلاماتوار. سورتو العباد اللي عندهم لابو اكنييك على خاطر حبوب. يعطيك الصحه كنقولوا يقول القايل زيت كيفاش لا راهو الويل دو بيبان دو ريزون سورتو العباد اللي عندهم لابو غراس ولابو ميكس ولا عندهم لابو اكنيك على خاطر يعدل نسبه الزيت في الوجه. دونك نجموا نحطوا احنا شنو نحبوا. تقعد لارجيل فيرت عندها اني في بيوريفيون تنظف البو، تخلصنا من الاكسيد سيبوم وميم طون معناها تعطينا اكله للوجه. نجموا نستعملوا هذول الارجيل متوفره وماهيش غاليه بالكل موجوده. دونك لهنا نجموا نعملوا كيف قلنا الملح. من الملح ردوا بالنا كي نستعملوا سورتو العباد اللي عندهم لابو سيش. نعرفوا الملح اللي هو
يعطيك الصحة. سوبر اكليرسيسون اللي هو عنده ان ايفي انتي بكتيريان، يقتل لي بكتيري، يقتل لي ميكروب اللي هما من شأنهم يعملوا لنا لي بروبليم اكني. دونك الملح زاد نجموا نستعملوه، راهو ممتاز. مع شنو الملح؟ الملح لهنا شوف ماذا بيا باش نقص شويه هكا نحط معاه نكيته زيت. نكيته اذا كان عندي انا زيت زيتونه، اذا كان كما قلنا الويل دو بيبان دو ريزان، الويل دو جوجوبا، الويل دامون دوس، اي حاجه معناها موجوده. فما حاجه اخرى معروفه ليندا اي سورتو للحم معناها للبدن للكور، مي حتى للوجه ممتازه عندها لي في ديتوكس. عرفتك تقتل، عرفتك لي ديكو تعملها تعطيك كو ديكلا، يعطيك الصحه ديريكتومون، تقتل البكتيري والكل وتعطيك كو ديكلا. عندنا القهوه هذا ما نعرفوهيش. القهوه ممتازه احنا سورتو القهوه اللي تفضل نكونسوميو برشا قهوه. عرفت لي كابسول نتاع القهوه، عرفت هذوكم تحلوا واليوم باش نلوحهم. كنشوف قداش عندي دي كابسول نلوح فيهم هذوكم. شوف احنا البيت نواغ نتاع النساء الكل شنيا بون سي ان اوتر سيجي، مي خلينا نعطيو ان بتي فلاش. شنيا هما برشا السيلوليت، ما اكثر ماشي كل السيلوليت البيت نواغ نتاع. لا هذا موضوع اخر باش نحكيو عليه. لا هذا خليه لنا موضوع اخر. القهوه راهي السحر الكل شيء. اليوم مانيش باش نحكي. خلينا نرجعوا للوجه هكا كيفاش نستعملوها. ناخذوا احنا لي كابسول نتاعنا ليندا، ما عادش نطيشوهم. كان انا نكونسومي برشا قهوه، ولا حتى اللي يقطروا القهوه كان يفضل مثال شيء حشنا به الكل. في سال دو بان تاعي انا ناخذ حكيكه نحط فيها الكل اللي يقعد، ونحط فوقه شويه زيت، ماذا بيا زيت زيتونه، زيت اللي عندي انا في الدار. ومن بعد هيك القهوه هذيك حشي بها باش نعمل الجوماج اللي هو عنده اني في. جربوه وقولوا لي رايكم. با دي تو راهي بالحق سحر للبول كل وللبدن انا اليوم باش ندخل في الريسيكلاج نتاع ليه استعملها ليندا وقول لي رايك. والله باش نجربها. ممتازه على قد ما القهوه تضر معناها للصحه والكل. هي تضر الصحه كي نكثروا منها، ما عندها فوائد. اما كي نقولوا استيتيكمون راهي القهوه ما عندكمش فكره قداش عندها دي بيان. مادام انت جبت عليها ميلا تو مره جاي نعملوا حلقه على السيلوليت وعلى القهوه والحاجات الاخرى الكل، ونزيدوا نعملوا برشا مواضيع اخرين في علاقه بوصفات كيما هكا طبيعيه. يعطيك الصحه. ميرسي بوكو. يعيشك ليندا، بن عبد الله. ميرسي انت اللي جبت لنا هالوصفات هذوما الكل اللي حاجات الحقيقه سامبل ما يتكلفوش، موجودين براتيكمون في كل دار. هند بن عبد الله خبيره تجميل، حكينا اليوم على وصفه طبيعيه جوماج للوجه ولليدين، وسمعتوا في اول المداخله قداش مفيده للبشره وللوجه حكايه الجوماج هذيا. شكرا لك هند. على بروشين ان شاء الله في حلقه اخرى نزيدوا نحكيو على مواضيع اخرين في لو كونساي دو جور.